صباح الخير عليكم حبيباتي، صباح النور، وش راكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديدة ومرحبا بكامل المشتركات الجدد اللي انضموا في قناتي. نقول لكم مرحبا بكم الزينات، وبلا ما ننسى متتبعاتي نقول لكم شكرا على الدعم تاعكم والحب تاعكم لقناتي و les vidéos ديالي. ان شاء الله تقعدوا اوفياء معايا. la vidéo تاع اليوم جيتها لكم ب la routine ديالي من الصباح حتى العشية، شاركت معكم من كل فن شوية، طويت معكم الخزانة وحكينا شوية على المنطقة الحساسة والاعتناء بها. تابعوا la vidéo للاخير وما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires. هنا كما راكم تشوفوا بديت لكم la vidéo تاعي من الصبيحه تاع هاد النهار. كنت نوض صباح بكري، شوفوا صدقوني عندي شحال ما نضتش بكري، donc في هاد النهار قلت ولا غير نوض بكري. يعني درت طمينه، كنا من المولد النبوي الشريف ما عاودناش درناها، درت طبسي تاع طمينه، جبت الحلوة اللي كانت عندي في ال congélateur، وكيما راكم تشوفوا هاد القعدة زينة ان شاء الله ربي يدومها علينا. من بعد bien sûr نروحو directement للشغل اللي ما يخلاش، toujours même routine، لازم كاين شغل. donc كنت فرزت la chambre هي الاولى كيما راكم تشوفوا، يعني خملتها جوزت عليها مسحه غير خفيفة parce que كانت نقية، وكانوا عندي شوية حويجات درتهم في ال machine. هنا شوفوا مع الصباح كيفاش كان الحال، يعني مع اللي انا ساكنة في العلالي صدقوني غير واحد البرودة واحد النسمه مع الصباح، رحمه ربي سما خير من هذيك السخانه اللي كانت لنا. ولا هنايا كنت مع اللي كنت طويت كامل الخزانة، بدلت لها التلايق. شوفوا التلايق كنت خليتهم ليلة كاملة بايتين في الماء سخون وصابون حجره، يعني حكيتهم مليح مليح، ومن غدوه كيما راكم تشوفوا ال résultat شللتهم ورحت نشرتهم، يعني خرجوا بيوضه الله الله يشعلوا. انا العفايس البيوضه يعني نحب نجوز عليهم بصابون حجره والماء دافي هكاك باش يخرجوا لي نقيين. ورحنا للخزانه، الخزانة اللي كانت شدت لي la journée كامل، صدقوني يا البنات غير من اللي بديت نطويها مع الظهر حتى العصر وانا معاها. كل كوينه مسحتها، يعني عاود خملتها، صوالح اللي ما نسحقهمش كنت كامل نحيتهم، وصوالح اللي نسحقهم عاود كامل طويتهم، parce que علاش عندي شحال يعني ما طويتش الخزانة، وكنت كل حاجة نجبدها نعاود نردها يتما ما نردهاش في بلاصتها، ما كنتش كامل نعرف حوايجي وراهم، مع لي انا عندي problème كبير تاع الخزانة والحوايج. هنا كيما شفتوا يعني عاود فرست كامل الحوايج تاع الصيف، عاود فرست كامل les pyjamas و les robes تاع اللي نخدم بهم الشغل et tout. ولهنايا كنت عاود طويت الدراوات، يعني كنت درتهم كامل، وعلى بالكم بلي انا نحب les housses والمخايط كامل نديرهم داخل ال drap، ومن تحت اللي كنت دايرة السيشوار وكنت دايرة الحديد وغلافه تاع المخايط et tout. وهاد la boîte يعني اللي نفعتني بالبزاف درت فيها les nuisettes. شوفوا بنتي كانت كل ما تفتحهم، يعني ما كنتش حاطتهم في هاد la boîte، كل ما تفتحهم تلقاهم هكاك مفركتين، كي تما كي درتهم في هذيك la boîte منها راهم مستورين ومنها يعني راهم في بلاصة سما même كي نجبدهم نعاود نردهم. من جهة واحدة اخرى الحوايج تاع الشتا، شوفوا الحوايج تاع الشتا بزاف يعني بزاف خشن وعندي problème كبير معاهم. كيما شفتوا هذيك البيجاما ال rouge وال mauve هادوك 3 pièces، يعني راهم عندي من فاسي ملي كنت نافسه يتما بزاف خشن، درتهم هما من اللور ومن القدام كنت درت les pyjamas الخفاف. ولا هنايا درت الجبب و les robes ودرت les pyjamas الخفاف، ودرت من اللور les fuseaux كيما شفتوا، les bodys، les survêtements، l'essentiel الصوالح يعني اللي نسحقهم. و bien sûr بعد ما كملت كامل ضربتها بدوشه الله الله واش نحكي لكم، حسيت روحي بزاف خفيفة. على بالكم حنا كي نكمل الشغل ونديرو دوش خفيف يتسمى نحسو بالراحة. هنا حبيت نشارك معاكم يعني كنت الطلبيه اللي كانت لحقتني les plateaux miroir، شحال فرحت بيهم يا البنات صدقوني غير واحد الفرحة الله الله، parce que صح كنت دايرة les napperons، بصح هذاك ال look يعني تاع la coiffeuse عجبني بزاف ب les plateaux miroir. كنت جبت معايا زوج نهار اللي كنت نجهز، سما نهار اللي جيت عروسه جبت معايا زوج، بصح ماشي هاد ال modèle، ال modèle تاع اللي يكونوا فيه هذوك العقاش يعني اللي يكون واقف، سما ماشي هكاك، ماشي كيما هدايا. صدقوني غير شهر même pas شهر تكسروا كامل، وليت نبيس فيهم بالوحدة ونحوس على ال pistolet ونعاود نلصق فيهم، بصح même هكاك وما شدوليش، يعني ما شدتليش الخدمة مسقمه، parce que علاش هادوك يجوا واقفين، donc لازم تحضري عليهم، surtout الا كنت مسحتهم يتسمى لازم نمسحهم بالعقل، ما نقيش كامل هذاك العقاش sinon يطير. l'essentiel يعني هاد les plateaux بزاف عجبوني parce que العقاش تاعهم كامل يجي لاصق فيهم ويجوني بزاف ساهلين يعني كي نمسحهم. قولوا لي رايكم، حبيتهم في هاد la couleur parce que يعني جاتني بزاف باهيه. خملت la coiffeuse وجينا نهضروا على المنطقة الحساسة اللي عندنا كامل problème كبير معاهم. المنطقة الحساسة قد ما تستحفظي عليها قليل فيها، parce que علاش؟ هي déjà راهي بزاف بزاف sensible، donc لازم نستحفظوا عليها بالبزاف. كما شفتوا المسك الابيض اللي عندي ولا مسك الطهارة، يعني ما بقاليش فيه بزاف، هذا يعني بزاف عجبني، الريحة تاعو بزاف مليحة، عندي شحال من اللي شريته يعني نسيت le prix ديالو. وال coton disque، شوفوا انا ندير شوية في ال coton disque وتمسحوا بهم يعني كامل هذيك المنطقة، واحد الريحة، يعني واحد la fraîcheur بزاف مليحة. هاد الصوالح يعني لازم يكونوا عند كل انثى. حبيت نحكي لكم على غالية ولا هاد les pommades ولا هاد الصوالح يعني اللي يجوا تاع les poudres ولا liquide، هادوما interdit كامل تقيسي بها المنطقة الحساسة، parce que الا فتي درتيها راح تلهب لك هذيك البلاصة. Donc يعني ما لازمش كامل نديرو هاد les pommades et tout، parce que علاش؟ déjà هي بلاصة راهي sensible، en plus تجي شوية غامقه، سما ماشي كيما le corps ديالنا. parce que علاش؟ شوفوا حنا كي نكونوا صغارات normal تكون la peau ديالنا normale، بصح مع فترة البلوغ، مع فترة الحمل، مع فترة كي زعما فترة الجماع، donc هذيك البلاصة راح تتبدل la couleur ديالها، سما ما راحش تولي كيما كانت في ال début. يتسمى لازم نستحفظوا عليها ولازم نديروا لها يعني الصوالح اللي يليقوا بيها. و jetable bien sûr، ماشي tout le temps اللي لازم نروحو نحكمو هذيك البلاصة ونديرو بها jetable، parce que jetable على بالكم باللي يزيد في نمو الشعر. و bien sûr بلا ما ننساو نشفوها، يعني لازم ما تكونش شامخة، parce que الا خليتو البلاصة هذيك شامخة راح تقعد فيها الريحة، en plus راح تتحسس بالبزاف. يتسمى لازم ديروا صوالح يعني اللي spécial لهذيك البلاصة و spécial ليكم نتوما، donc ما تخلطوش زعما تخلطوا مع يماك ولا اختك et tout، تسمى لازم هذيك الحاجة راح تقعد spécial ليك، parce que هذيك البلاصة لازم لها الاعتناء بها، لازم تكوني وحدك، سما ما تخلطيش مع فلانه ولا فلانه. L'essentiel، le coton disque انا نستعملو بالبزاف، وكيما راكم تشوفوا هاد la boîte يعني كانت ساعدتني اللي كنت نقصت فيها هكا باش يعني تجيني سهلة، en plus يكونوا مرتبين. زيت جونسون اللي انا نستعملو سواء في المناطق الحساسة ولا في البشرة تاعي، la peau هادية راح تكون بزاف مليحة. شوفوا ينحي الاسود، يعني ينحي المناطق، ينحي les points noirs، en plus راح يرطب لكم la peau ديالكم. انا يعني صدقوني ملي زادت بنتي لهنا اللي وليت نجربو، donc بكري كنت كامل ما نديروش، بصح ملي زادت بنتي لهنا وليت ندير زيت جونسون بزاف مليح. ومن جهة واحدة اخرى ليدي فريش، هذه كنتو شفتوها بزاف معايا في les vidéos، هذه الريحة تاعها surtout هاد الغوج الريحة تاعها بزاف مليحة، وكي ديروها في الملابس الداخلية راح تقعد لكم الريحة تاعها la journée كامل، ريحتها بزاف مليحة. يعني انا ما قعدتليش فيها بزاف، ان شاء الله نعاود نشري واحدة اخرى كيما هي، ولا تاني كاين les modèles genre ماشي غير لازم هذه. ولا هنايا حبيت نقول لكم على التالك. شوفوا التالك تاع زيت الحوت، يعني على بالكم بلي كاين pommade تاع زيت الحوت، بصح التالك تاعها بزاف هايل، الريحة ديالو بزاف بزاف مليحة. كي تنشفوا مليح المنطقة الحساسة رشوا شوية عليها ومدوا لي رايكم، هذيك الريحة ما شاء الله. ولهنا bien sûr baby powder اللي كنتو بزاف شفتوها معايا، baby powder ريحتها هايلة. شوفوا البنات صدقوني ماشي زعما حاجة كي تكون غالية اللي راح تقولوا هاد الحاجة مليحة، كاين des fois صوالح رخاص وريحتهم مليحة ويعطروا le corps ديالكم. هي تسمى صوالح تاع التعطير كيما هادو زعما المخماريات ولا هادوك les parfums تاع ال corps et tout، هادوك ريحتهم مليحة. En plus لازم كل عزبه ولا كل متزوجة لازم يكون عندها هاد الصوالح، parce que التعطير والريحه تاع le corps كي تكون مليحة مخصصة لكل انثى البنات. ولا هنايا انا نحب نستعمل نيفيا ولا نستعمل نيفيا سوفت هادية ولا زيت جوز الهند، هادو ما ريحتهم تاني بزاف مليحة باش ندوزوهم شوية على le corps ديالنا باش نرطبوا بهم الجسم ديالنا. يعني انا هاد الصوالح اللي نستعملهم وصدقوني غير كامل كامل خرجوا عليا. على بالكم بلي انا العفسة اللي نجربها وتخرج عليا راح نشاركها معاكم. شوفوا كاين زيت جوز الهند هاد les boîtes صغار، وكاين هادوك اللي جو شوية كبار، يعني القرعة ديالها تجي شوية كبيرة. انا عندي هاد صغيرة وكانت عندي يعني الكبيرة شوية عليها، كنت نشريها ب60,000، دوكا ولات ب100,000، بصح même هاد صغيرة مليحة. هادية كنت نشفى شريتها ب20,000. ولا هنايا تاع Aderma. هاد ال gommage هدايا تاني مليح، علاش؟ يعني ينحي لكم كامل البقع السوداء اللي يكونوا في le corps ديالكم. وهذا هو ال sujet تاعنا تاع نهار اليوم، وهذه هي la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. انا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، راح نتلاقاو في فيديو جديدة.